ميرسي. بتعرفي انه انا اليوم بس عرفت الاستاذ رشدي بيكون اخوكي؟ حضرتك زرته في المرسم؟ هلا راح زوره. متشكرة قوي. الانسة نوال منتظرتني هنيك. كان يسعدني اجي معاكم، بس مش هقدر لاني منتظرة من المطبعة بحروف العدد. عن اذنك. انا حظي قليل. نحط اللوحة دي هنا احسن. عندك حق. الحياة اتوبيس. رح تعجبه كثير هي. قوي. بتعرفي يا نوال، حاسس كأني تلميذ رح يخش امتحان. ليه؟ انت مش واثق من نفسك؟ طبعا واثق من نفسي طالما انت معي. هلا رح زوره. متشكرة قوي. الآنسة نوال منتظرتني هنيك. كان يسعدني اجي معاكم، بس مش هقدر لاني منتظرة من المطبعة بحروف العدد. عن اذنك. انا حظي قليل. نحط اللوحة دي هنا احسن. عندك حق. الحياة اتوبيس. رح تعجبه كثير هي. قوي. بتعرفي يا نوال، حاسس كأني تلميذ رح يخش امتحان. ليه؟ انت مش واثق من نفسك؟ طبعا واثق من نفسي طالما انت معي. يمكن الاستاذ قوادري افتحي له؟ افتح له انت. يلا. اهلا انسه نوال. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا استاذ قوادري. استاذ قوادري الحق. يا سلام. أرجوك لا تقاطعني يا أستاذ، أرجوك. أستاذ قوادري، أنتم شرفتوا الاستوديو وزيارتكم الحقيقة. أرجوك أرجوك يا أستاذ. شرف عظيم لي باعتبار لأول مرة ناقد فني كبير بيجي بزور اللون الأصفر. أستاذ هذا. أرجوك. هي اللوحة الرئيسية بالمعرض أستاذ. نحن قصدنا بهالدولاب المدور اللي له 3 شطر. شو راح؟ هذه تمازج، معتمدة على تمازج الألوان. عندك اللون الأحمر متداخل. يا سلام، هي حتما الحياة أوتوبيس. لا مو هي الحياة أوتوبيس أستاذ، هذيك الحياة. سلام، الحياة أوتوبيس. عفوا أستاذ. أرجوك يا أستاذ، أرجوك لا تقاطعني يا أستاذ، اسمح لي. أستاذ هي مو داخلة بالمعرض. يا سلام يا سلام على الهارموني بالألوان، يا سلام. إذا بتريد هي مو داخلة، في سوء تفاهم. فعلا في سوء تفاهم. إذا ممكن أستاذ في عندنا مواضيع ثانية ممكن تشوفوا لنا إياها. أرجوك يا أستاذ، اللوحة أوحت لي أكثر من معنى. أستاذ كوادري، أنو معنا؟ خليك معنا. أنا معك. أستاذ إذا بتعمل معروف، أنت مالك معي. أنا معك كل لطشة من الريشة تبعك. هدول أولاد أختي الصغار. الحياة أوتوبيس. الأوتوبيس يلي ماشي للمجهول. أنا أوتوبيس. كل واحد فينا بيتركه في المحطة يلي قدر له ينزل فيها. كان عندنا عيد ميلاد هون. شو هالصدق، شو هالتعبير. يا سلام على الصدق يا أستاذ. يا سلام يا أستاذ، عايزين نعرف رأي حضرتك في اللوحات الثانية. هيك ها؟ مثلا شو رأي جنابك بهاللوحة هي؟ بهي؟ فالصو شخططة أطفال. هذا رأيك فيها؟ بالتأكيد. وما عجبك من كل المعرض إلا اللوحة؟ مزبوط. طالع برا. نعم؟ رشدي. طالع برا. أنت جنيت؟ أنا كنت مجنون وهلا عقلت وعم قلك اطلع. اطلع برا. أنت مجنون. حتما يا نوال، يا أنت نوال والبوليس. أنت مجنون. لا أنت جنيت، حتما جنيت. أستاذ قوادري، في عندنا. هالقد؟